live، كنت قاعد واجتني فكرة أعمل mini market. لك wow يا ريان، بدك تعمل mini market ريان صغير؟ ماما تعالي نروح نتسوق. يلا ريان امشي نروح نتسوق للميني. يا مش متحمس. شو غيرت رأيك، صرت بدك تاكل؟ ايه كروشي زوان. هلا رح بلش اخذ اكلات كتير كتير. تا اشوف معي يا حلوة شو بشتري. شو بدك تاخذ كل شي بالسوبر ماركت يعني مامي؟ كل الاكلات طيبة؟ ايه. يا سلام، والله بده يصير احلى mini market عندك. يلا كمل. رح ابيع كل اكلات طيبة واجيب مصاري. wow يا مامي شو حلو. وين كمان رايح؟ شو بدك تختار؟ راح اخذ من هدول كتير طيبين. وهي كمان. وهلا وصلنا بالبيت. شوفوا ما خليت شي ما اشتريته. wow شو حلو هال market تبعك، كتير حلو. قديش رح تجيب مصاري هلا؟ كتير. wow، تبيعني الي كمان؟ ايه. مبروك يا ريان market تبعك. ممكن تعطيني الشوكولا؟ ايه شوكولا؟ ايه هي هي. قديش حقها؟ حقها 10. وقعت مني سنة. تفضل. الله يرزقك. اعطيني وحدة تانية لأخي مشان ما يزعل، وهي 10 كمان. نفس الشوكولا؟ ايه نفسها مشان ما يزعل أخي كمان. تفضل الله يرزقك. مرحبا. مرحبا، ممكن تعطيني عصير؟ ايه. تفضلي هي العصير. وهي الشوكولا. هي هي بدك اياها؟ ايه هي لو سمحت. شو سعرها هي كمان؟ 5 لو سمحتي. شكرا، تفضل. يا سعد الله كتروا المصاري. لعد المصاري. 3 4 5 6. ولي شو كتار، والله صاروا كتار كتار. خليني اشرب عصير، فكر شو بدي اعمل فيه. ما تنسوا تعملونا like واشتراك اذا حبيتوا الفيديو. Bye.